الناس معانا بيقول لحضرتك which two values معاك شباب هو هيجيب انا يا جماعه ثم انا معاك which two values are used by spanning tree protocol to elect a root bridge. طبعا احنا عارفين ان السباننج تري بيشتغل عشان يختار بورت ويقفلها اللي هي البلوك بورت عن طريق ان هو في البدايه بيختار حاجه اسمها روت بريدج. وقلنا الروت بريدج هو السويتش اللي له اقل سويتش ايدنتيفاير. وقلنا ان السويتش ايدنتيفاير عباره عن جزئين، جزء اسمه البريورتي وجزء اسمه السويتش ماتش. يبقى لو انا عايز اخلي حد بالعافيه يبقى ريس اقلل الماك ادرس بتاعه، هو الماك ادرس ينفع ان انا العب فيه؟ ده هاردوير ادرس، ده يونيك ادرس. اقلل البريورتي هو رقم من 0 ل 65535 والديفولت زي ما انتم شفتوه في اللاب النهارده كام؟ 32769 كلام سليم. طيب ايه هي الفاكتورز بقى اللي احنا نقدر او السباننج تري السباننج تري بروتوكول بيختار بناء عليها الروت سويتش؟ الاماونت في الرام، البريدج بريورتي. على فكره السويتش انت شفته النهارده في الشو هو بيقول ان اسمه البريدج. اوكي؟ طيب البريورتي، الاي اس فيرجن لا، الاي بي ادرس، الماك ادرس السبيد اوف ذا لينك، سرعه اللينك لا. مين معاه ليه؟ انت هنابع معاه. ما هو قال لك جوز 2 يبقى هناخد الماك ادرس اللي هي الاجابه رقم ايه، وهناخد البريدج بريورتي الاجابه رقم بي. ايه يا باشا؟ ايه؟ مودم؟ ماله المودم؟ ماله المودم؟ لا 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 لا. وبعدين السويتش اصلا ما بيتوصلش عليه مودم. السويتش ده لازم هو المودم. ايوه المودم هو اللي بيظبط السرعه. سينكرونايزيشن. طيب بيقول لك ان سويتش بورد اوبريتنج ان ويتش تو رول ويل فورورد. مين اللي هتعمل فورورد الترافيك according to IEEE 210.1W؟ ايه IEEE 210.1W ده؟ اللي هو الايه؟ الار اس تي بي. احنا مش قايلين السباننج تري بروتوكول الكومن سباننج تري اسمه IEEE 210.1 دي بلس سيسكو انهانسمنت الثلاثه موديفيكيشنز بقى اسمه رابيد سباننج تري بروتوكول او المعروف باسمه IEEE 210.1 دبليو. طيب بيقول لك لو انت في IEEE 210.1 دبليو اللي هو الرابيد سباننج تري بروتوكول، اي حاله من الحالات دي هتعدي الداتا. يا عم اعتبره ما تقولش لا رابيد ولا غيره، هي الالترنيت بتعدي داتا بتفورورد، الباك اب الديزاينيتد ديزاينيتد فورورد، الديسيبل لا الروت تمام. يبقى الروت بورد طبعا بتعدي داتا وال ديزاينيتد بورد بتاعتي. ريفير تو ذا اكزامبل. لا باشمهندس بص يا باشمهندس معلش انا عايز حضرتك عينك معانا. ليه؟ خلي لي السؤال يجي لحد هنا الغلط وبعدين نطلعه. Refer to the executive. This command is executed on 2960 سويتش. الامر ده اتعمل اتنفذ، جينا على سويتش من على الجلوبال كونفجريشن مود وعملنا ماك داش ادرس داش تيبل ستاتيك، يعني بنعمل ماك تيبل بايدينا احنا. بيقول لك ان الماك داش ادرس تيبل ستاتيك حط الماك ده تبع الفيلان دي على الانترفيس اللي اسمها فاست سيرنت 0 على 1. بيقول لك which of these statements correctly identifies the result of executing this command. بص يا عم حاج، انت قلت له بالستاتيك حط الماك اللي اسمه مش عارف ايه على البورت اللي اسمها مش عارف فاست 0 على 1. ده معناه ايه؟ ده معناه ان الماك ده ما ينفعش يظهر على اي بورت غير البورت دي. بس ده مش معناه ان البورت دي ما يظهرش عليها غير الماك ده. ما دام انت ما قلتش ان هو ماك واحد بس، ماكسيمم 1 ولا ستيكي ولا الحركات دي، ما دام ما قلتش ان الماكسيمم 1، قلت ان في فين ماك دي يا عماد؟ ما دام ما قلتش ان هو ماك واحد بس يبقى ممكن يظهر مكان ثانيه. يبقى البورت فاست 0 على 1 ممكن يظهر عليها مكان غير الماك ده، بس الماك ده ما ينفعش يظهر غير على البورت فاست 0 على 1. بيقول لك ايه النتيجه؟ طبعا واضح جدا ان الماك ده الماك بتاع مين؟ بتاع الجهاز ايه؟ يعني هو بيقول ان الماك ده موجود على البورت فاست 0 على 1. بيقول لك ايه نتيجه الاكسكيوتنج بتاع الكوماند ده؟ نازل كده يا وحش. اول حاجه بيقول لك البورت سكيورتي از امبلمنتد اون ذا فاست 0 على 1 انترفيس. انت كده عملت بورت سكيورتي
هو فين امر سويتش بورت سكيورتي؟ هو مكتوب؟ لا. انا عامل ماك ادرس تيبل، ماك تيبل ستاتيك. ليه؟ انت عامله عشان سكيورتي. ايوه انا عامله عشان سكيورتي. بس كده تبقى عملت بورت سكيورتي؟ لا. ما دام ما قلت سويتش بورت سكيورتي يبقى انت ما نفذتش البورت سكيورتي. طيب بيقول لك ان الماك ادرس يا رجاله لا لا كده بيت انت يا رجاله محمد ها مين تاني؟ طيب بصوا يا رجاله باب تاني يا جماعه لو سمحتوا. بيقول لك ان الماك ادرس ده اللي هو الماك اللي انت بتتكلم عليه doesn't need to be learned by the switch. احنا مش محتاجين نتعلم الماك ده يا جماعه. ايوه مش محتاجين نتعلمه لان احنا عاملينه ستاتيك على البورت رقم كذا. خلاص يبقى الاجابه رقم بي 100% صح. حد قال ما يا جماعه؟ يبقى الاجابه بي 100% صح. ركزوا بقى معايا يا جماعه صح. يبقى الاجابه بي اللي هو بيقول لك ان الماك ادرس ده مش محتاج ان انا اتعلمه. انا مش محتاج اتعلمه لان انا اتعلمته بطريقه ستاتيك، مش محتاج ان انا اتعلمه دايناميك. بي صح. حد عنده راي مخالف؟ سي بيقول لك اونلي ماك ادرس ده كان سورس فريم اون ذا فاست زيرو على 1 سيجمنت، ولا الفريمز وذا لاير 2 سورس ادرس، الفريمات اللي جايه بالسورس ماك ده will be forwarded out of fast زيرو على 1. ايوه دي صح. يعني الماك معلش ثانيه واحده، هو احنا لما بنيجي الناس اللي بتقول ايوه صح، هو احنا بنفورورد اصلا بعيدا عن اي حاجه، بس هو احنا بنفورورد المعلومه بناء على سورس ماك ولا ستيشن ماك؟ هو بيقول لك المعلومه اللي جايه بالسورس ماك ده تتبعت. لا دي صح لو قال ايه؟ وذا لاير من ديستنيشن ماك. لو الحاجه مبعوثه للماك ده هيحصل لها فوروردنج اوف فاست ايثرنت 0 على 1. يبقى دي كده غلط. طب خلي بالك انا راكن سي ما اتناقشتش معاكم فيها. كده هو بيقول لك تشوز 2 بي 100% صح. يا ترى بقى سي ولا ايه؟ بيقول لك ان الماك ادرس ده will be listed in the MAC address table for interface bus 0 على 1 only. خلي بالك ان هنا only وهنا only. سي ولا ايه؟ ايه صح. بص يا ريس بيقول لك only MAC address، الماك ده بس اللي هيبقى موجود على الانترفيس اللي اسمها فاست سبنت 0 على 1. لا انت ما قلتش ان في ماكسيمم 1، ما قلتش ان في ماك واحد بس، يبقى ممكن يكون في ماكات تاني تيجي هنا. لكن ايه؟ بيقول لك ان الماك ادرس ده will be listed in the MAC address table for interface bus Ethernet 0 على 1 only. الماك ده ما ينفعش يكون على اي انترفيس غير انترفيس مين؟ فاست 0 على 1. طبعا صح؟ تمام يا ابني؟ تمام بس الرسمه كده غلط لواحد. ليه؟ ليه الرسمه؟ لان هو رسم كمبيوتر واحد، انا ممكن افهم كده ان هو رسم كمبيوتر واحد يبقى مفيش حد تاني. لا بس ما دام مش كاتب يبقى ممكن يظهر. ما هو انا ممكن اوصل اشيل هنا واحط جهاز ثاني او احط هب واوصل عليه اجهزه. تمام؟ كلام سليم. اللي بعده يا عش. الكوماند اللي اتفرجنا عليه النهارده عامل شو سباننج 3 بس في حاجه على فكره. الناس لو خدت بالها النهارده لما كنا بنعمل شو سباننج 3 انتر كان بيجيب لك السباننج 3 بتاع فيلان 1 والسباننج 3 بتاع فيلان 10 والسباننج 3 بتاع فيلان 20. لان لو انا عندي 1000 فيلان كان هيجيب لك السباننج 3 بتاع كلهم. لو انا عايز اتفرج على السباننج 3 بتاع فيلان معينه يعني الانتخابات اللي تبع الفيلان كذا بقول له شو سباننج 3 واكتب الفيلان اللي انا عايز اتفرج عليه. بيقول لك احنا بنعمل شو سباننج 3 لفيلان 20 فبيقول لك لقينا البريورتي 24000 معلومات الرئيس 24596 دي الديفولت بريورتي يا جماعه. الديفولت كام؟ 32769 يبقى دي بريورتي اقل. واضح ان الراجل ده خد الرئاسه بالكوسه. قالوا له البريورتي حتى الماك ادرس بتاعه 0017 الماك ادرس بتاعي 0017 596 دي 2 الراجل ده واخدها بالكوسه. الراجل ده لو ما كانش اتلعب له في البريورتي بتاعته ما كانش بقى رئيس، لان كان ده اللي هيبقى رئيس، لان ده الماك قال
طيب الريس على بعد الكوست كام؟ لو انت مغمض على بعد كام سويتش منك؟ هو اللي جنبك على طول؟ هو اللي بعده 19 و19. الكوست 38 من ناحيه البورت اللي اسمها 0 على 11 والهيرو تايمرز، وانا معلوماتي والبورت 0 على 11. ما انا عارف ان 0 على 11 هي الروت بورت، لان طبعا هي البورت اللي بترمي على الريس اهو. 0 على 11 هي الروت، والكوست عليها 19 والبارولتي بتاعتها 128 وهي دوت 11 وبوينت تو بوينت زي ما شرحنا النهارده في اللاب. كمان ده اللي عنده البورت الايه؟ المقفوله اهي الالترنيت بورت اللي هي البلوك بورت زي ما اتفرجنا على الكلام ده كله النهارده. طيب يا باشا الماك ادرس اقل. الماك بتاع السويتش اللي احنا واقفين عليه 1580 اللي فوق واللي فوق فين؟ طب 2 ده واحد، ده التاني 2، الواحد اقل من 2. الواحد اقل من 2 محفوظها على فكره. طيب which statements true بخصوص الكلام ده؟ بيقول لك ان الفاست 0 على 11 فاست 0 على 11 دي البورت اللي كانت عندي بتوصلني للريس، كانت روت بورت. بيقول لك ان فاست 0 على 11 رول confirms that switch A is the root bridge. دي بتاكد انك انت الروت، دي اللي بتاكد انك انت مش الروت، لان الروت ما يبقاش عليه روت بورت، صح؟ طب الفيلان 20 احنا بنتفرج على فيلان 20 صح؟ is running بير فيلان سباننج تري، شغال عليها بير فيلان سباننج تري. لا دي ما خليتش فيها، معلش انا لسه بتعرف معانا عشان شو تاني. السباننج تري انيبلد بروتوكول از ار اس تي بي، ده الرابد سباننج تري بروتوكول. هو بيقول لك هي مشغله تقريبا البير فيلان نازل كده يا هندسه، بيقول لك مشغله البير فيلان سباننج تري. لا طبعا مشغله ايه؟ الرابد سباننج تري. طيب هو تشوز 2 ولا ايه؟ ذا ماك ادرس اوف ذا روت بريدج از 00. ده الماك ادرس بتاع الريس؟ مش عارف. هو فين الماك ادرس بتاع الريس؟ 0017. لا مش هو. طب سويتش ايه؟ اللي احنا اكيد واقفين عليه is not the root bridge because not all of the interfaces rules are designated. صح. هو مش الريس، والدليل على كده ان كل بورتاته مش ديزاينيتد بورتس، صح؟ اللي بعده وحش، اللي بعده فرونتس. مهندس معلش. طيب which two of these statements regarding rapid spanning tree protocol are correct؟ شباب كده السباننج تري اسمه الكومن سباننج تري، وده اللي واخد الستاندرد اي تريبل اي 802.1 دي بلس 3 سيسكو موديفيكيشن بيرفورمر الكشن بورد فاست ايه؟ ليه؟ لا انا بكلم الثلاثه موديفيكيشنز بيرفورمر الكشن ديسكاردنج ستيت بورد فاست رجاله، ويبقى اسمه الرابد سباننج تري بروتوكول او الاي تريبل اي 802.1 ده كلام سليم. بيقول لك مين صح عن الار اس تي بي؟ اول حاجه بيقول لك ان الار اس تي بي كانت اوبريت وذ بي في اس تي بلس. ايه ده؟ بصوا اقول لكم على حاجه، مش احنا اتفقنا ان في حاجه اسمها الار اس تي بي؟ الار اس تي بي ده رجاله بيعتمد على بروتوكول في الترانكينج. البروتوكول اللي بيعتمد عليه هو بروتوكول الاي تريبل اي 802.1 كيو. الدوت 1 كيو بروتوكول، لان الدوت 1 كيو ده بتاع الستاندرد بتاع الاي تريبل اي، والرابد سباننج تري بروتوكول ده بتاع الاي تريبل اي. لكن سيسكو عامله البي في اس تي اللي هو البير فيلان سباننج تري. طب ده بيعتمد على الاي تريبل اي، سوري ده بيعتمد على الاي اس ال اللي هو بتاع سيسكو في الترانكينج الانتر سويتش لينك. طب ما كده الاثنين دول، طب ما انا كده لو عندي شبكه فيها ناس رابد سباننج تري بروتوكول وناس بير فيلان سباننج تري بروتوكول،
يعني الناس بتديبند على الاي اس ال وناس بتديبند ناس بتحط صفه في موقف بايخ. لا مش بايخ. هو اللي كان بيقول بتاع الاول قلبك عالي. فالرابط سباننج تري بروتوكول اللي هو بيديبند يفتحي على 802.1 كيو مش هيعرف يتكلم مع الاي اس ال. قال لك خلاص نعمل لك حاجه تتكلم مع الاثنين دول اللي هي البي في اس تي بلس. يبقى البي في اس تي بلس كومباتبل مع البي في اس تي مع البير في لاين سباننج تري وكومباتبل مع الار اس تي بي مع الرابط سباننج تري بروتوكول وهو معمول عشان كده. الاختيار الاولاني بيقول لك ان الار اس تي بي كانت اوبريت ذا بي في اس تي بلس ما يعرفش يتكلم. الار اس تي بي بيرفورمينج ايه؟ بيرفورمينج ايه يعني؟ لا انت قلت بيرفورمينج الثلاثه موديفيكيشنز. حاجه اسمها ديسكاردنج رول، حاجه اسمها البورد فاست، حاجه اسمها بيرفورم مور الكشن. مور الكشنز انتخابات اكتر. فبيقول لك الاجابه الاولى تشوز 2 يا رمزي. الاجابه الاولى بيقول لك ان الرابط سباننج تري ما بيشتغلش مع البي في اس تي بلس. اذا كان البي في اس تي بلس معمول عشان يكوميونيكيت مع الرابط سباننج تري. طب الرابط سباننج تري بروتوكول ديفاينز ا نيو بورد رول. الرابط سباننج تري عمل بورد رول جديده. ايوه البورد فاست دي ما كانتش موجوده قبل كده. طب الرابط سباننج تري ديفاين نو نيو بورد ستيتس عكسها ما عملش حاجه جديده. ده عمل كده. الاجابه بي 100% صح. الرابط سباننج تري بروتوكول از ا بروبيتراري. اكمل ولا ما اكملش؟ الرابط ده بتاع الاي تربل اي ازاي تقول عليه بروبيتراري؟ لا ده مش بروبيتراري. البي في اس تي هو اللي بروبيتراري. طب الرابط سباننج تري يعني ملكيه خاصه لحد. الار اس تي بي از كومباتبل with the original IEEE 802.1 دي اس تي بي. الرابط سباننج تري كومباتبل مع السباننج تري. اذا كان هو ده انهانسمنت من ده يبقى اكيد كومباتبل معاه. يبقى طبعا الاجابه بي ومين يا جماعه؟ بي. حد عنده مشاكل في هذا الكلام؟ اللي بعده يا رجاله. طب يلا الناس بقى بسرعه ركز معايا وحش. والناس بتردد الاذان. النتورك دي ورقه وقلم ورقه وقلم. ده سويتش ايه؟ الماك بتاعه كذا، الاي دي بتاعه كذا، الماك ادرس كذا كذا كذا. طلعوا لي بعد اذنكم مين الروت سويتش. اكتب في الورقه كده عشان هنطلع الرسمه وهنبدا نختار بناء على اللي انتوا عملتوه. مين هو الرئيس؟ مين هي البلوكد بورد؟ مين هو الديزيجنيتد بورد؟ مين هو الديزاينيتد بورد؟ مين هي الروبورت؟ اعمل لي الانتخابات بتاعتك بسرعه. وما تكتبش ان البورت جيجا 0 على 1 هي الروت بورد. لا اكتب ان جيجا 0 على 1 على السويتش بي. يا باشا على فكره جيجا على فاست يبقى اكيد الكابل ده شغال ايه؟ فاست. يعني ده يتحسب فاست وده يتحسب فاست وده فاست وده جيجا. والجيجا بتاعهم كام؟ 4؟ الجيجا كوست 4 على ما اذكر يعني. والفاست 19. صح كده ولا غلطان يا رجاله؟ الراجل اللي اسمه سي هو ده الروت لانه كلهم 0013 80 ده 80 حروف 80 حروف 80 39 80 30 يبقى ده الرئيس. اكيد بورتاته ديزيجنيتد وانضمام. ده نون روت يبقى عليه واحده روت اللي الناحيه دي ولا اللي الناحيه دي؟ اكيد اللي الناحيه دي كوست 19 لكن دي كوست 4 زائد 19 زائد 19 يبقى دي روت بورد.
ده نون رايز يبقى عليه واحده روت، اكيد دي ولا دي. ده نون روت عليه واحده روت. جيجا فاست ولا فاست فاست؟ جيجا فاست. ده كابل عليه واحده ديزيجنيتد، دي ولا دي؟ جيجا ولا فاست فاست؟ سوري، فاست ولا فاست فاست؟ اكيد دي. ده كابل عليه واحده ديزيجنيتد، دي ولا دي؟ والله دي هتمشي كده فاست، دي هتمشي كده جيجا فاست. يبقى كده الوحيده اللي متبقيه هي مين؟ الناس كتبت؟ اكتبوا اساميهم علشان هننزل مش هنشوف الكلام ده، هنعرف بقى يقول لك بورت رقم كذا على كذا هي صح ولا كذا على كذا. حد كتب يا جماعه؟ كتبت يا ايه؟ كله؟ بالنسبه للينك بين سويتش بي وسويتش ايه؟ ده بين بي وايه؟ حسبنا ديزيجنيتد من ايه؟ بعد اللي فوق واحد روت اللي بص يا وحش، اللي هو البورت دي عشان توصل للرئيس هتمشي على كابل فاصل ايثرنت. جميل. البورت دي عشان توصل للرئيس هتمشي على جيجا وبعديه فاصل. يبقى اكيد الفاصل افضل من جيجا فاصل. يعني ده ديزيجنيتد وده بلوك. بلوك. ورينا كده يا هندسه الاجابات. فاطمه اللي كانت بتكتب. وما تنزل ما تنزل الوقت بس تنزل عشان الفلاش غلط. يا فاطمه الاجابه ايه صح؟ ها؟ بجد والله؟ صح. ما انت كتبت يا فاطمه؟ حد كتب يا جماعه؟ ايوه اول واحد صح. اول واحد صح؟ بي. اول واحده مش صح. اول واحده مش صح؟ تطلع على الصح. هي ايه اللي هنا؟ ايه اللي على اليمين؟ ايه اللي هنا؟ ايه كده؟ صح. اول واحد صح. سويتش ايه؟ سويتش ايه انا مبسوط. هو انت هتعملوا انتخابات تاني؟ لا لا على فكره الرسمه باينه. انا مش قصدي كده، انا قصدي الكتابه اللي انت كاتبها. باشا شو انصر؟ شو انصر ده ناس بتهزر وعايزه تروحي ايه وبي ويف. احنا محليناها خالص. اللي بعده وحش. طبعا اثبتت لنا كفاءه. ربنا يكرمك يا رب. بص يا شباب، واقف على السويتش ده وعمل امر اسمه شو بورد سكيورتي، يعني بتفرج ايه الاكشنز بتاع البورد سكيورتي المعمول على البورد. يقول لك خلي بالك ان البورد سكيورتي ديسيبل مقفوله. ماشي. وبعدين عمل شو ران كونفيجريشن على الانترفيس دي، نفس الانترفيس على فكره اللي عمل عليها شو بورد سكيورتي عمل عليها شو ران بيتفرج على الراننج كونفيجريشن بتاعتها. نازل كده هندسه ثواني. يقول لك الانترفيس باس 0 على 1 سويتش بورد اكسس تبع فيلان 3 سويتش بورد مود اكسس سويتش بورد سكيورتي ماكسيموم 2. هو ايه ده؟ هو امال ليه قايل فوق ان البورد سكيورتي مقفوله وتحت قايل لك ان سويتش بورد سكيورتي ماكسيموم 2؟ يعني اقصى عدد من الاجهزه يبقى موجود 2. هو البورد سكيورتي انيبلد ولا نوت انيبلد؟ معلش هو كاتب لك ان البورد سكيورتي ديسيبل، وتحت في نفس الشو كاتب لك ان سويتش بورد سكيورتي ماكسيموم 2. لا ناس نايمه عشان اتوتر عليها. لا يا فالح، احنا متفقين بس انتوا نايمين. ان قلنا ان من على جلوبال كونف داش اي اف، يعني وانت جوه الانترفيس اول امر لازم تعمله عشان تنفذ سكيورتي لازم تكتب امر اسمه ايه؟ لازم تقول سويتش بورد سكيورتي، وبعديه لو انا عايز اخلي الماكسيموم اكس او قايل له سويتش بورد سكيورتي ماكسيموم اكس. طب لو انا عملت الامر ده من غير ما اعمل الامر الاولاني، اذكر ان حد سالني في المحاضره قال لي يا باشمهندس طب لازمته ايه؟ ما كفايه التاني. قلت لك لا، الامر ده لازم يتكتب، ان هو ده اللي بيدي كهرباء للبورتايه بتاعت السكيورتي، هو ده اللي بيدي كهرباء للاي سي هي بتاعت السكيورتي. يعني لو كتبت ده من غير ده يوزلس ولا كانك عملت حاجه. فهو بيقول لك ان البورت سكيورتي يعني امر سويتش بورد سكيورتي، الامر ده نوت كونفيجر، مش مكتوب.
ولكن انت كاتب سويتش بورت سكيورتي ماكسيموم 2 ولا لازم. وبعدين قال لك سويتش بورت سكيورتي فايوليشن ريستريكت. طبعا الفايوليشن ريستريكت يعني ايه؟ يعني اقفل في وش الغريب بس. لما يجي حد غريب اقفل في وشه هو بس، ما تقفلش في وش كل الناس. ماشي. وسويتش بورت سكيورتي ماك داش ادرس ستيكي. وقلنا يعني ايه ماك ستيكي؟ يعني كده اول 2 ماك هيتكلموا عن البورت اللي اسمها 0 على 1 دي هيتسجلوا في الرننج. مش هيبقى لهم فلاش، مش هيتمسحوا لو قعدوا 5 دقايق ما يتكلموش. طيب وريني عايز يقول ايه؟ الله. يقول لك a junior network administrator was given the task of configuring port security on switch A to allow only BCA to access. عايز يخلي بيقول لك only فقط البي سي اي. طب امال لما انت عايز تخلي واحد بس؟ ده واضح ان الكلام جايب نفسه. لما انت عايز تخلي only one ليه كتبت سويتش بورت سكيورتي ماكسيموم 2؟ طيب ماشي. The switching network through port fast Ethernet 0 على 1 if any other device is detected. لو حد تاني حب يدخل the port is to drop frames from this device. خلي بالك دي صح. يقول لك لو حد تاني غير الواحد اللي انا مقايل عليه حب يدخل اقفل في وش هذا الحد، مش في وش كل الناس. يعني خلي الفايوليشن ريستريكت، ما تخليهاش شت داون. ماشي. يقول لك the administrator configured the interface and tested and with the successful banks from BCA to router A and then راح معاك. And then observe the output from these two choice commands. Which two of these changes are necessary for a switch A to meet the requirement? ايه الحاجتين اللي احنا محتاجين نغيرهم علشان ننفذ الكلام ده؟ الكلام المطلوب انه عايز يخلي البي سي اي بس هو اللي يقدر يعدي خلال السويتش. اي حد تاني يعدي الحد ده هو اللي يتمنع وبس. ماكسيموم 2 لازم تتغير لماكسيموم 1. ايه تاني؟ امر سويتش بورت سكيورتي كده انت مش كاتبه؟ ماشي. هل البورت سكيورتي نيد تو بي جلوبالي انيبل ولا البورت سكيورتي نيد تو بي انيبل اون ذيس انترفيس؟ اعملها على الانترفيس دي تمام. ولا البورت سكيورتي نيد تو بي كونفيجرد تو شات داون؟ لا، شات داون ده بيقفل في وش كل الناس. انا عايزه ريستريكت وهو عامله ريستريكت. لا يا حبيبي، لو شات داون هيقفل في وش كل الناس. حتى بي سي اي لو ظهر رقم هيقفل في وش كل الناس. بس لو شت داون شت داون بعدين. نعم. بعدين عشان تشتغل لازم اعمل لها شت داون وشت داون. شات تمام. طب البورت سكيورتي نيد to be configured to allow only one learned MAC address. محتاجين ان احنا نخليها تسمح ب1 learned MAC address. لان هو مخليها تسمح بايه؟ ولا البورت سكيورتي انترفيس كاونتر. البورت سكيورتي انترفيس كاونتر، الكاونتر بتاع الانترفيس في البورت سكيورتي need to be cleared before using the show command. عايزين ننظف نمسح الكاونتر قبل ما نعمل الشو. كاونتر ايه؟ اللي له علاقه بالشو ده. طب the port security configuration need to be saved to NVRAM before it can be كام اكتف؟ محتاجين ان احنا نسيب الحاجات في الNVRAM علشان تشتغل؟ لا، الامر ما ده عشان يشتغل لازم يبقى في الرام. مش مشكله مسيبه ولا لا، هو نقطه مسيبه دي عشان لما اطفي وافتح تاني. يبقى الاجابه كام وكام يا جماعه؟ بي ومين؟ بي ودي. تمام. اللي بعده يا ايه يا شباب؟ بي ودي؟ بي في كل الاجابات، دي حقيقه. يدخل الامتحان بقى واختاري كل الاجابات دي. ربنا يكرمك ان شاء الله. انا قلت يا بيه؟ انت بيعمل شت داون. انا مش سامعك. انت بيعمل شت داون. امتى اعمل شت داون؟ لا، السكيورتي يعمل شت داون. بقول لك البوردنج تول. بص انا واثق في الناس اللي عندي ان ما فيهمش هاكر. ما بتعاملش مع كاستمر. هم مهندسين بتوعي، بس ممكن مهندس يهزر ويجيب اخوه معاه باللابتوب بتاعه ويوصله على النتورك بتاعتنا. او ما قال له خليه ريستريكت او بروتكت، يعني يمنع الغريب بس. لكن لو انا بتعامل مع كاستمرز، عندي مهندسين وعندي كاستمرز، لا اقفل بقى في وش كل الناس لو حسيت ان في هاك. الراجل بقى كان بيقول حاجه غير كده. الراجل كان بيقول يعني دلوقتي الانترفيس اللي بتقع، الانترفيس دي بيبقى اسمها ايرور ديسيبل. يعني الانترفيس دي وقعت بسبب ايرور اكتشف عليها. ان مثلا
انت حاطط بوليسي والبوليسي دي حصل عليها هاك، فبيقوم عامل الانترفيس داون بسبب ايرور تسيبل. عشان ترجعها تشتغل تاني لازم تدخل عليها تقول لها شت داون تقفل، وبعدين تقول لها نو شت داون افتحها. طيب فعلا اسد، الاجابات اسد. السلام عليكم. الاجابات معظمها الاجابات بصراحه هي بصراحه فعلا هي بتبقى يا ايه يا بي يا سي يا دي يا ايه اف. دي حقيقه والله ما شفتش سؤال فيه حاجه غير كده. الناس مالها، الناس بعد اللاب تقريبا بدات تبدع. ما تزعلش اللي بعده يا وحش. Which set of command is recommended to prevent the use of a hub in the access layer؟ علشان الناس في الجروب التاني انا شرحت لهم الحته دي، فانا هشرحها لك مع انها مش ضروريه قوي. بصوا يا رجاله، الكلاسيفيكيشنز بتاعت النتورك في السويتشنج بتبقى كالتالي. بيبقى في لاير 2 سويتش، في الحقيقه مجموعه من اللاير 2 سويتش موجوده ومتوصل عليها بسيات، ودي كده اسمها مرحله الاكسس لاير. وبعدين بيبدا يجمع الاكسس لاير سويتشز دول اللي هم لاير 2 سويتش، بيجمعهم على شمس المشرقه المالتي لاير سويتش، ودي اسمها مرحله الكور سويتش. بعدين بيبدا يجمع الديستريبيوشن او الديستريبيوت، مرحله ديستريبيوشن سويتشز. بعدين بيقوم مجمع الديستريبيوشن سويتشز دول على لاير 2 سويتش كور سويتش. الحقيقه ان الديزاين ده له اسباب وله ترتيب وله حاجات ليه خلى ده لاير 2 وخلى ده لاير 3 او سوري مالتي لاير، وليه رجع على الكور اللي هو المفروض يبقى افضل حاجه اما خلوه لي لاير 2 سويتش. ليها اسباب، بس عموما اللي تحت ده بيبقى اسمه الاكسس لاير، اللي فوق دي بيبقى اسمها الديستريبيوشن لاير، اللي فوق دي بيبقى اسمها الكور. فهو دلوقتي بيقول لك الاكسس لاير دي يا جماعه، الاكسس لاير هي دي اللي بيبقى عليها البي سيهات. واضح ان هو خايف ان واحد من الناس اللي متوصله في الاكسس لاير يكون بلاي بوي شويه ويشيل البي سي بتاعه ويبدا يحط هب باب مرح فاضي. فهو خايف ان هو يشيل البي سي بتاعه ويركب هب، يقوم موصل ناس معاه ويبداوا يظبطوا لي الشبكه. فبيقول لك انا احمي نفسي ازاي؟ which set of commands is recommended to prevent the use of a hub in the access layer؟ اعمل ايه؟ ايه رايكم يا شباب؟